السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله هنشرح المسدس مكوناته، ونشرح الحاجات المفاتيح ديا بتعمل إيه، وإيه وظيفة كل مفتاح في ديا، والهواء بيعدي من هنا إزاي، وإزاي الراية بتفتح وبتقفل والكلام. نفهم ان شاء الله المسدس دون تركيبته عامله ازاي، والهواء بيعدي منين، والبويه بتنزل منين. بامر الله الفيديو هيكون مبسط، نعتمد على بركه الله، ندخل في الموضوع على طول. بصوا يا رجاله، ده مسدس اسمه بنته مقلوبه، يعني البنته من فوق. تمام. في مسدسات زيه طبعا بيكون البنته بتاعتها من تحت بيكون اسمها بنته عدله. الدهان بتاعها بيكون عن طريق الشفط، بيكون في ماسوره نازله من هنا، وبتبدا ان انت تشتغل بيها دون عن طريق الجاذبيه. الدهان او السائل اللي معانا بيكون موجود هنا في البنته دي. مثلا نجيب ادي الدهان اللي معانا، بنفضي الدهان كده اهو بسم الله بالشكل دون كده، وبنبدا اللي احنا نقفل الغطا. وهنا طبعا بيكون فيه الغطا ده بيكون فيه فتحة صغيرة من هنا هون، علشان خاطر تسمح بدخول الهواء، علشان خاطر الدهان لما ينزل الهواء يدخل هنا هون. انما لو دي مسدودة هتلاقي فيه صعوبة في خروج السائل، ما لازم يكون فيه فتحة. فدي لما بتركب هنا هو بتسد، هي بردك دي كمان فيها فتحة هنا كده هون، علشان خاطر تسمح بمرور الاكسجين يدخل ويسمح بعد كده بمرور السائل او ان هو ينزل. بعد كده هون السائل بينزل من هنا هون في الماسوره بالشكل دي. نبص كده بسم الله. بصوا يا رجاله ايه اللي بيحصل. نضعف الهواء شويه، ده بتاع الزرار ده دايما بتاع الهواء دون. الهواء يا رجاله بص الهواء كده شديد، طب نقفل شويه الهواء بقى ضعيف. تمام، بنقفل الهواء. طب نفتح سنه كده هون، شايفين طالعه ازاي. طب نزود شويه، شايفين ازاي يا رجاله اللي حصل ايه اهو. هنا في زرار دون اسمه الرايه. الرايه دون يا رجاله اهو دون كده هون. هنا اوف، مكتوب اوف، وهنا اون اتجاه اهو. هنا رجاله كلمه اوف كده هون، يعني احنا كده بنقفل الرايه. شايفين طالعه عامله ازاي، طالعه ماسوره عدله كده اهو. طب لو لفينا دي ناحيه الاون، بصوا ايه اللي هيحصل. لو لفيناها ناحيه الاون كده هون، بصوا اللي هيحصل ايه. الرايه تعمل ازاي، بقت عريضه. شايفين يا رجاله بقت عريضه كده اهو بقى. شايفين، بصوا كده. نيجي نقفل كده. شايفين كل ما بنلف في ديا بتبدا اللي انت كل ما تلف اكتر كل ما العرض بتاعها يكون اكتر. تمام يا رجاله. وده اللي بيقفل البويه. يعني لو جينا لفينا دون على الاخر كده هون، البويه بتقفل ازاي. نيجي ندوس، مهما تدوس مفيش لون هيطلع. ليه؟ هنا في ابره صغيره. شايفين الفونيا دي لو حلينا الوش ده كده اهو يا رجاله، في هنا فتحه صغيره. الفتحه الصغيره دي لو جينا فتحنا اللون، في هنا ابره جوه هنا هون. نحل المسدس ده معانا ونشوفها مع بعض بسم الله. بصوا يا رجاله، هنا في سوسته كده اهوت اهي، وادي الابره دي. بصوا كده يا رجاله اهي، شايفين الابره اللي هي دي بتيجي كده هون بتقفل، بتمنع البويه ان هي تنزل. نيجي الابره ترجع لورا، شايفين بتنور ازاي كده، تقفل كده تفتح. فاحنا لما بنلف في ديا يمين وشمال بنسمح للبويه ان هي تنزل. تمام. نفس الزرار ده هو ده اللي هنا دوت، هو ده نفس القصه. ودون الهوا هنا بردك دوت الهوا. وهنا دون اللي هو بتاع الرايه اللي بيتحكم في عرض الرايه وصغرها بردك موجود هنا هو. ممكن يكون الهواء موجود تحت هنا في بعض الموديلات عادي جدا مفيش اي مشاكل، لكن ده معروف ان هو بتاع الرايه. وهنا دون بتاع اللون. تمام يا رجاله. ادي قلنا القصه. يعني اللي جينا بصينا، بصوا شايفين البويه طالعه ازاي. ليه؟ الوش ده هو بقى اللي بيتحكم في شكل الرايه. بص لو ناخد بالنا هنا كده يا رجاله، شايفين هنا في فتحات في الوش ده، هو ده بقى اللي بيتحكم في الرايه والشكل والكلام ده كله. شايفين الفتحات اللي في الجنب دي، هنا في فتحات في الجنب اهي. وهنا في النص برضك كده في فتحات صغيره اهي.
هنا فتحات اهي في الوش كده اهون، ناخد بالنا هنا كده اهوت. شايفين ده يا رجاله اهو، هنا في فتحات على الجنب، وهنا جنب الوش في فتحات صغيره قوي، يمكن هنا بانت اهي. تمام يا رجاله، دي ليها وظيفه ودي ليها وظيفه. ايه وظيفتها بقى؟ اللي هي نفس القصه هنا اهوت بردك، هتلاقي هنا فتحات صغيره اهي، وهنا فتحات في الجنب صغيره بردك. الفتحات اللي موجوده هنا هون اللي هي دي، الفتحات اللي اللي هي دي مسؤوله عن دفع الهواء لقدام، مسؤوله عن دفع الهواء لقدام. تمام يا رجاله، اللي هي اهو لو جينا خدنا بالنا بالوش دون اللي في خرام هنا اهي في الفضي ده، وخرام في الذهبي دون. اللي في الفضي دي مسؤوله عن دفع الهواء لقدام، اللي هي دي. يعني الفتحات دي اللي هي اللي قدام دي بتدي الوش من قدام هنا اهو. والفتحات اللي في الجنب دي اللي بتدي الفتحتين دولت، اللي هي مسؤولة عن الراية. ازاي؟ يعني لما بنيجي نرد دي كده يا رجالة وبنقفل كده هون، ونيجي ندوس كده لما احنا بنقفل لما بنقفل دي كده هون كده، احنا منعنا الهواء يطلع من الجنب هنا اهو. الهواء اتمنع يطلع من الجنب هنا اهو. ليه؟ البويه لما بتنزل من هنا اهو، لما بنفتح البويه كده اهوت كده، احنا الابره بترجع لورا، اللي احنا شرحناه بترجع لورا كده اهو، فاصبح السائل مجرد ما هندوس هنا هيطلع. تمام. الفتحات اللي في النص، هنا اهو، مش اللي في الجنب، اللي في النص هنا اهو شغاله. فلما بتيجي تدوس اللون بينزل مع الهواء اللي طالع، بيبدا ان هو يدفع البويه او اللون او الورنيش او الدهان لقدام. لما بنيجي بقى نفتح الهواء من هنا هون بيفتح الهواء من هنا اهو، بيدي امر من هنا اهو، الهواء يخبط كده وده يخبط كده هون مع الهواء اللي طالع لقدام، بيبداوا ان هم يعملوا ايه؟ شكل الرايه اللي احنا بنشوفه. شايفين الرايه بتعرض وبتصغر ليه؟ لان احنا بنحرك في دون. تمام يا رجاله، فاصبح عندنا هنا هوت كده اهو، عندنا هنا ده مخرج هواء ودوت مخرج هواء. اللي بيتحكم في مخرج الهواء اللي في الجنب دوت بيدي الفتحات اللي هي الخرمين الصغيرين دول. هنا في خرمين صغيرين هم دوت وده، اللي هم بيتحكموا في الرايه، بيجيبوا هواء من هنا ومن هنا. فاصبح الفتحات دي بتتحكم في الرايه اللي هي بتضرب الهواء يمين وشمال. تمام. والفتحات الصغيره بتسمح بخروج الهواء من هنا اهو، من اللي في النص القدام، اللي هي الفتحات اللي جوه ده يا رجاله، علشان خاطر يتجمع لنا الشكل اللي احنا بنشوفه. وهنا بنفتح، كل ما بنسمح للابره ان هي ترجع لورا. لما ندوس كده اهو، يعني بصوا واحنا بندوس كده يا رجاله، بصوا ايه اللي بيحصل. لو قعدنا نلف كده اهوت كده، انت بتخنق في اللون، بتخنق في البويه، تيجي تدوس ده مش راضي يرجع اهو. كل ما تلف بص بيرجع لورا ازاي اهو، يسمح بخروج السائل. ودون شرحناه. اي حاجه مش مفهومه يا رجاله يا ريت تسيبوا لنا في التعليقات، قولوا لنا انا دي مش فاهمها، دي مش فاهمها. تمام. ان شاء الله هنسيب لكم فيديو لوحده في التعليق المثبت نشرح ازاي لو قابلك مشكله تتعامل معاها، ازاي لو البويه رجعت من هنا هو قاعد يرجع لك في الهواء ان شاء الله، والمشاكل ازاي تحل المسدس ده، تفوره بالكامل وتكتشف العطل ان شاء الله. ده فيديو هتلاقيه لوحده عندك في التعليق المثبت والديسكريبشن في الوصف، هتلاقيه بامر الله، وازاي تحله بشكل سليم. يعني الحمد لله كده يا رجاله، يا رب يكون فيديو سهل. لو في حاجه مش مفهومه اتفقنا تسيبها في التعليقات، انت عندك اي اضافه تسيبها لنا ان شاء الله في التعليقات، علشان خاطر نظهرها لاخواتك، ونفهم كلنا مع بعض، نستفاد من بعض يعني. طبعا في بقى حاجه اسمها فونيا 1 و7 و1 و8 والتمنايه اللي زي دون، والمسدسات الاتش في ال بي والكونفنشنال، كل دون يعني مشروح الحمد لله. هتلاقيه عندكم على القناه المسدسات الساتا والاواتا والديفيلبس الار بي والترانس تيك، والقصه دي ليها يعني في قائمه تشغيل خاصه بالمسدسات عندكم، هتلاقوها ان شاء الله موجوده على القناه. بنشرح الحمد لله كل ما يخص المسدسات بفضل الله. حابب بقى تشوف الشغل ده وانا عامل طريقه الشغل، القناه اصلا يعني الحمد لله دهان سيارات،
هتلاقي الكلام ده متطبق، عمل ازاي ترش وازاي تفنش وازاي تمعجن وازاي تصنفر، ده الحمد لله هتلاقيه موجود على القناه. دون الهدف من القناه، وبنوضح برضك لان الحاجات دي تخص الدهان فبنشرحها علشان خاطر اخواننا يكون عندهم الفكره. انت راجل يعني الحمد لله راجل محترف، فالمفروض يكون عندك ملم حتى بالعدد اللي انت شغال بيها. بفضل الله تم الموضوع كده يا رجاله. يا ريت ما تنسوناش في الدعاء، الله يبارك لكم. يعني تدعوا لي وتدعي لابويا ولستي والاهلي، وتدعي لكم والامواتكم وامواتنا وجميع اموات المسلمين وكل الناس اللي شغاله على القناه. بفضل الله تم الموضوع، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.